ياو لك اليوم الشهايد ايش راح يخلصنا اليوم؟ اليوم اخطر يوم بحياتي، ما اعرف شو اسوي. اندقت الباب الصبح اصدقائي جوي، لك لا ها عرف الشكو اني. اليوم الشهايد راح انجلد جلد الزاني. رجعت نمت قلت بلكت هذا يطلع حلم، كان تجيني ذفرة من ورا جنها فيلم. امي تقول لي قوم ها روح للمدرسة، واذا ما تقوم تغسل وجهك ارقعك بالمكنسة. لا لا والله طلعت تغسل وجهي اني، حضرت كتبي طلعت ركض على صاحبي هاني. صديقي يصيح ويقول لي ايش انت تسوي، وجهه وجه البومه واقف بالشارع بس يعوي. علاوي امشي بسرعة دق الجرس، اتأخرنا راح يقتلنا المدير ما ينطي فرص. لا لا طفرنا من ورا الحايط، كان اشوف المعاون واقف يسلم الشهايد. طلعت اني راسب مضروبة الف قندرة وشكلي مو مناسب، راح انجلد اليوم. الشهادة مصخمة محترقة عوداني طالب. طلعت اني راسب مضروبة الف قندرة وشكلي مو مناسب، راح انجلد اليوم. الشهادة مصخمة محترقة عوداني طالب. طلعت اني والله صافن بوجهاني، راسي بناني يا كل واحد منا يعاني. ها شنو عود ليش احنا رسبنا، امي دانا ما قرنا يلعن حظنا. قال لي هاني ابويا راح يشنقني بالبنكة، هربت من المدرسة كان الرقع اني بدنقة. من خوفي قمت ما اسيطر بس اللطخ، من التفكير بالكتلة ترى ما ظل مخ. وصلت للبيت دقت الباب وكلي خوف، طلع لي ابويا قال لي وين الشهادة، قلت له شوف يا يابا اني طلعت راسب ب7 دروس. قال لي يا ابن الكلب صارف عليك قوم فلوس. كان انهزم اني طفارت بالسطح، دا اركض كان اعثر وانبطح اني بطح. 1 2 3 9 4 كان انضرب بالصونده مثل الثور. طلعت اني راسب مضروبة الف قندرة وشكلي مو مناسب، راح انجلد اليوم. الشهادة مصخمة محترقة عوداني طالب. طلعت اني راسب مضروبة الف قندرة وشكلي مو مناسب، راح انجلد اليوم. الشهادة مصخمة محترقة عوداني طالب. لك رسبنا خالي ضاع مستقبلنا، شد ابو الستوتة. راسبين راسبين نعم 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 نحن الراسبين راسبين. يوميات واحد عراقي. Fast 12 in the motherfucking house.